أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا بديع يا جبار يا ديان يا هو يا واسع يا زعيم يا حميد يا طيب يا يسير يا كبير يا لم يزل يا معطي يا نصير يا سلام يا علي يا فاطر يا صادق يا قدوس يا رحمن يا شهيد يا تنور يا ثاقب يا خبير يا ذا الطول يا ضامن يا ظهور يا غفور يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا سبحان الخالص المخلص يا سبحان الصادق الوعد يا سبحان القدوس السبوح يا سبحان رب الملائكة والروح. أغثني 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 يا أرحم الراحمين إنك على كل شيء قدير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا أحد يا أنيس يا باسط يا باعث يا بديع يا جليل يا جامع يا جبار يا ديان يا دائم يا دافع يا هادي يا هو الكافي يا واسع يا وهاب يا ودود يا زكي يا زعيم يا زاكي يا حسيب يا حكيم يا حميد يا طاهر يا طيب يا طالب يا يسير يا يحيي يا يميت يا كريم يا كبير يا كافي يا لطيف يا لم يزل يا لا ريب يا مالك الملك يا مجيب يا معطي يا نور يا نافع يا نصير يا سميع يا سلام يا ستار يا عظيم يا عزيز يا علي يا فتاح يا فاطر يا فعال يا صمد يا صادق يا صبور يا قادر يا قدوس يا قوي يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا شكور يا شهيد يا شافي يا تواب يا تام يا تنور يا ثابت يا ثواب يا ثاقب يا خالق يا خبير يا خافض. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله
باسط يا باعث يا بديع يا تواب يا تام يا تنور يا ثابت يا ثواب يا ثاقب يا جليل يا جامع يا جبار يا حسيب يا حكيم يا حميد يا خالق يا خبير يا خافض يا ديان يا دائم يا دافع يا ذو الجلال والإكرام يا ذا الطول يا ذا الجود يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا زكي يا زعيم يا زاكي يا سميع يا سلام يا ستار يا شكور يا شهيد يا شافي يا صمد يا صادق يا صبور يا ضار يا ضارب يا ضامن يا طاهر يا طيب يا طالب يا ظاهر يا ظهور يا ظهير يا عظيم يا عزيز يا علي يا غفور يا غفار يا غني يا فتاح يا فاطر يا فعال يا قادر يا قدوس يا قوي يا كريم يا كبير يا كافي يا لطيف يا لم يزل يا لا ريب يا مالك الملك يا مجيب يا معطي يا قاضي الحاجات يا حل المشكلات يا دافع البليات يا كافي المهمات يا رافع الدرجات يا مجيب الدعوات أغثني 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 يا أرحم الراحمين إنك على كل شيء قدير.